يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لن تزال سالما ما سكت، فإذا تكلمت كتب لك أو عليك الحديث حسن صحيح عند الترغيب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اصبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا الذي بعده شرا منه حتى تلقوا ربكم. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم سترون ربكم عيانا. صحيح الإمام البخاري. لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومؤكله وكاتبيه وشاهديه وقال: هم سواء. صحيح الإمام مسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمين من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا الله أن يستر عوراتكم وأن يؤمن روعاتكم. الحديث في السلسلة الصحيحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجل لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. صحيح الإمام مسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق البيض فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. صحيح الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أول شيء يرفع من هذه الأمة الخشوع حتى لا ترى فيها خاشع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الوالد أوسط أبواب الجنة، فإن شئت فحافظ على الباب أو ضيع. الحديث في السلسلة الصحيحة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإن امرئ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه فإنما وبال ذلك عليه. الحديث صحيح عند الإمام الألباني.